الرحمن الرحيم. وصلنا الان للتمرين 10 من سلسله تمارين التحولات السريعه والتحولات البطيئه. وظيفه التمرين كتقول ينتج عن التفاعل الكيميائي بين ايونات اليودور والماء الاكسجيني، اذا اي- مع H2O2. اذا هادو هما شنو كينتج عليهم في وسط حمضي ثنائي اليود بني او اصفر اللون حسب تركيزه. اذا كيتكون E2 اللي معروف باللون البني، او لا كيكون مايل للصفار في حاله ديال كيكون التركيز صغير. معادله التفاعل المنمذج لهذا التحول هي معادله التفاعل عندنا H2O2 زائد جوج H بلس زائد جوج اي موان كتعطينا جوج H2O زائد E2. اولا، هل هذا التحول بطيء؟ كيف يمكن معرفه ذلك؟ دخلنا التعريف دائما المعيار. شنو هو التحول البطيء؟ التحول البطيء هو الذي يمكن تتبع تطوره بالملاحظه العينيه وآلة القياس. إذا التحول هذا اش كيدير؟ كينتج لنا ثنائي اليود. ثنائي اليود كيدير اللون ديالو بني او اصفر على حسب التركيز كما قلنا. اذا شنو غنشوفوا؟ مادام ان ثنائي اليود كتكون اللون المحلول، شنو غيبدا يصبح؟ غيبدا يمشي انه يصبح بني، يعني يبدا يصفر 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 وهو ماشي حتى يصبح بني. حنا غنقدروا نميزوا بان راه كيوقع تما شي حاجه داخل التفاعل، نقدروا نتبعوا تطور التحول. اذا التحول هذا تحول بطيء لانه يمكن تتبع تغير لون المحلول. اذا السؤال واحد، هذا التحول بطيء لأنه يمكن تتبع تطوره، وذلك من خلال تغير لون المحلول نتيجة تكون ثنائي اليود E2 المعروف بلونه البني. السؤال الثاني، حدد المزدوجتين المتفاعلتين. إذا في أغلبية ديال الأسئلة اللي سبقات كانوا كيعطيونا المزدوجات وكيطلبوا لنا حنا نلقاو معادلة التفاعل. الآن العكس، عندنا معادلة التفاعل وخصنا نلقاو المعادلة. إذا غنديرو نفس العملية، كانوا كيكونوا عندنا المزدوجات كنديرو أنصاف المعادلات الإلكترونية، ومن بعد عاد كنوصلو على معادلة التفاعل. الآن دابا معادلة التفاعل نرجع للمزدوجات، ضروري ندوز بطريق بهاد المرحلة الوسيطة. إذا قبل ما ندوز هذيك غنمشي للمعادلة ونحاول نجيب أنصاف المعادلات، من أنصاف المعادلات غنستنتج المزدوجات. إذا هاد المعادلة عندنا، هذا السؤال الثاني، معادلة التفاعل هي إذا ناخدوها H2O2 زائد جوج H بلس زائد جوج إي موان كتحول عن جوج H2O زائد E2. شكون هما المتفاعلات اللي عندنا؟ المتفاعلات اللي عندنا هما إي موان و H2O2. إذا إي موان هادي راه كتنتمي لشي مزدوجة، والمتفاعل الثاني H2O2 حتى هو كينتمي لشي مزدوجة. شكون النوع المرافق لإي موان؟ غنجيب لها المعادلة إي موان كاينة في المتفاعلات، المرافق ديالها غيكون في النواتج. إذا غيكون هو H2 ولا إي موان، شكون فيهم غيكون؟ بطبيعة الحال ولا E2، شكون غيكون؟ هو E2. النوع المرافق لإي موان هو E2. النوع المرافق لهاد H2O2 بين هادو بجوج هو H2. الآن حددت النوع المرافق ديال كل واحد. إذا هادو بجوج كيكونوا مزدوجة وهادو بجوج كيكونوا مزدوجة. شنو بقى لي الآن؟ شكون فيهم الأكسيد وشكون المختزل؟ غندير غنوازن أنصاف المعادلات. اللي جا وحدها الإلكترونات غيكون الأكسيد، واللي حرر الإلكترونات غيكون مختزل. إذا نجيو لهنا عندنا وحدة ديال إي، عندي جوج، غنضرب هنا جوج. نمرو الآن الشحن، عندي هنا الشحنة هي ناقص جوج شحنات سالبة عندنا ناقص جوج وهنا صفر. إذا فين كاين العدد الكبير؟ العدد الكبير كاين هنا، الشحنة كبيرة هنا، الصفر راه كون ناقص جوج. إذا غنزيد الإلكترونات هنا، شحال غنزيد الفرق؟ إذا صفر نقص منو هادي، كبير ناقص صغير، صفر ناقص جوج هي جوج، إذا زائد جوج إلكترونات. هنا نفس المعادلة هادي، عندي ما عنديش شي حاجة غير الأكسجين والهيدروجين، ندوزو الأكسجين عندنا هنا جوج وعندنا هنا وحدة، إذا غادي نزيدو H2O مع H2O هي جوج H2. نمشيو الآن عند الهيدروجين، عندي هنا جوج وهنا ربعة، إذا غنزيد هنا جوج ديال H بلس. إذا نمشيو الآن للشحن، هنا عندي جوج شحن مجابهات، يعني عندي زائد جوج، وهنا عندي صفر ما عندي حتى شي شحنة، إذا صفر.
شكون اللي كبير؟ زائد جوج ولا صفر؟ زائد جوج هي اللي كبر. غنزيد الشحن هنا، شحال غنزيد الفرق؟ الكبيره ناقص صفر، اذا زائد جوج ناقص صفر هي جوج، اذا زائد جوج الكترونات. اذا الان حددنا انصاف المعادلات. اذا المزدوجات المتدخله الان في التفاعل شكون هي غتكون؟ اذا المزدوجتان المشاركتان في التفاعل هما شكون هما؟ إذا المزدوجة الأولى غيكون فيها إيموار مع إي2 شكون فيهم المؤكسد هو اللي حدا الإلكترونات، إذا هذا هو المؤكسد، إذا إي2 غتكون هنا في بلاصة المؤكسد وإيموار غتكون هنا في بلاصة المختزل. المزدوجة الثانية شكون اللي حدا الإلكترونات هو H2O2، إذا هذا H2O2 حدا الإلكترونات يعني مؤكسد، وهذا اللي H2O كناخدو الأنواع H2O هذا هو المختزل. السؤال 3 الآن، يمكن تتبع تطور هذا التحول بقياس المواصلة. ذكر بمبدأ هذه الطريقة. في المواصلة شفتوها في السنة الماضية في مقرر الكيمياء ديال السنة الأولى بكالوريا. كنا كنديرو نقيسو المواصلة، نبدأ العملية ديال قياس المواصلة اش كيعتمد؟ باش نقيسو المواصلة شنو كنحتاجو؟ كنحتاج واحد الخلية القياس اللي فيه كتكون واحد جوج صفائح. كنذكر بخلية التركيب ديال المواصلة. إذا كان عندنا مولد ديال جي بي اف مولد التردد المنخفض اللي كنا كنديروه باش نتجنبوا التحليل الكهربائي للماء. عندنا امبيرمتر هنا، عندنا جوج ديال الصفيحتين فلزيتين. اذا هذا هو التركيب ديال قياس المواصله. شنو كان عندنا هنا؟ فولت متر اللي كيقيس لي التوتر ما بين هاد الصفيحتين. اذا قياس المواصله كيعتمد على انك تحدد شحال شده التيار كتمر في هذا الجزء المحلول هنا من خلال الامبيرمتر كيعطينا اي، والفولت متر كيعطينا القيمه ديال التوتر ما بين الصفيحتين، وكنا كنحسبوا الجي من خلال العلاقه اي على اي. اذا مبدا قياس المواصله كيقوم على قياس التوتر بين مربطي خليه القياس وشده التيار المار في جزء المحلول محصور بين الخليتين، وبالتالي حساب قيمه المواصله باستعمال العلاقه جي كتسمى اي على اي. فكتبوها هنايا واحد 3 قال كيف كنبدا هذه الطريقه. اذا 1 3. اذا قياس المواصله يقوم على قياس التوتر بين مربطي خلية القياس وكذلك شدة تيار المار في جزء المحلول المحصور بين الصفيحتين المكونتين لخلية القياس. إذا هذا المبدأ ديال العملية ديال قياس المواصلة كيعتمد على هذا، تقيس التوتر شحال ما بين الصفيحتين ديال خلية القياس وشحال شدة التيار المار في جزء المحلول اللي محصور هنا من خلال الامبيرمتر، وبالتالي كنحددو القيمة المواصلة جي كتساوي لها اي على اي. السؤال الثاني الآن، قال كيف تتغير موصليات المحلول خلال الزمن؟ إذا موصليات المحلول باش كتعلق؟ موصليات المحلول شنو كتعلق؟ باش درجة حرارة المحلول وأيضا بطبيعة الأيونات وبالعدد ديالهم. إذا الأيونات هما اللي كيحددوا لي كيخلوا المحلول موصل التيار. كل ما كان عدد الأيونات في المحلول كبير كل ما كيكون الموصلية ديالو مزيانة، وكل ما كان العدد ديال الأيونات في المحلول صغير كل ما الموصلية ديال المحلول كتكون رديئة. إذا هنا قال كي كتطور الموصلية يعني كتزيد ولا كتنقص. إذا الموصلية غتزيد إلا تزاد عدد الأيونات في المحلول، وغتنقص إلا نقص عدد الأيونات في المحلول. إذا حنا غنمشيو الآن لمعادلة التفاعل ونشوفوها واش كتستهلك الأيونات ولا كتنتجهم. إذا كانت كتستهلك الأيونات غيكون الموصلية الموصلية المحلول تكون كتنقص، ولا كانت كتنتج هذا التفاعل كينتج الأيونات هذا يعني بأن الموصلية المحلول شنو غيبقى لها؟ القيمة ديالها غادي تزيد. إذا جينا هنا فرا الأيونات هما هادو اللي عندهم الشحن. دابا التفاعل هذا شنو كيدير؟ كيستهلك الأيونات يعني كيجعل الأيونات أنها كتختفي من المحلول، وبالتالي الموصلية المحلول شنو غيبقى لها؟ الموصلية المحلول غادي تنخفض. إذا 2 3
بما أن المحلول بمعنى التحول بما أن التحول المدروس يستهلك الأيونات، فإن موصلية المحلول تنخفض مع مرور الزمن. كنخاف في هذا التحول. السؤال من بعد الآن 4 قال يمكن كذلك تتبع تطور هذا التحول بقياس pH. كيف يتزايد أو يتناقص pH المحلول خلال الزمن؟ 4 pH باش عنده علاقة. pH قلنا هو واحد المقدار اللي عنده علاقة بأيونات H3 أو بلس في المحلول ولا أيونات H بلس في المحلول. قلنا بالنسبة للمحلول الحمضي، الحمضي علاش هو حمضي؟ لأن التركيز ديال أيونات H بلس كبر من التركيز ديال أيونات OH موان، والمحلول القاعدي كيكون التركيز ديال أيونات OH موان كبر من التركيز ديال أيونات H بلس. هادشي شفتوه في الثالثة إعدادي وشفتوه في السنة الماضية في الأولى باك. إذا هنا نشوفوا الآن التفاعل هذا، قلنا بما أنه كيدخلوا فيه أيونات H بلس حتى قياس المواصلة طريقة يمكن اعتمادها. هادشي شفناه في الدرس، الطرق المستعملة لتتبع تطور التحول الكيميائي. إذا قلنا إلا كان التحول كيدخل فيه أيونات كنستعملوا قياس المواصلة ولا الموصلية. وقلنا إلا كان بين داك الأيونات كاين H بلس ولا OH موان كنقدروا نعتمدوا قياس pH. إذا فهاد بين الأيونات اللي كاينة في المحلول كاين أيونات H بلس. إذا هذا المحلول هذا ولا التحول نقدروا نتبعوه بقياس pH. هادشي شامل. لا عقلت غير واش pH د المحلول كيزيد ولا كينقص. إذا هنا المحلول شنو كيدير؟ كيستهلك H بلس. إذا إلا كان H بلس كتنقص من المحلول، يعني التركيز H بلس كينقص من المحلول، يعني الحمضية كتقلل. الحمضية كتقلل كيعني بأن البياش كيقرب ل7. إذا البياش كيكون صغير وكيبدا يقرب ل7، يعني قيمة البياش شنو كيوقع لها؟ غادي تزيد. وهذه شفتوها في الثالثة إعدادي، كنتو شفتو بأن فاش كنخففو شي محلول حامض اش كيوقع له؟ كتنقص الحمضية ديالو، وقلنا فاش كتنقص الحمضية ديالو البياش شنو كيوقع له؟ كيرتفع، يعني كيقرب ل7. هنايا كيف هذه البياش المحلول ضربها. إذا بما أن المحلول يستهلك أيونات H بلس، معنى المحلول يستهلك أيونات H بلس، فإن حمضية المحلول تقل. هذه الشروط في الثالثة إعدادي. مع أن المحلول يستهلك أيونات H بلس فإن حمضيته ماشي المحلول، فمعنى التحول مع أن التحول يستهلك أيونات H بلس فإن حمضية المحلول تقل، أي أن قيمة pH لهذا المحلول، إذا شفت الثالثة إعدادي بأن المحاليل الأقل حمضية هي كيكون عندها pH قريب ل7 كبير، والمحاليل الأكثر حمضية هي اللي عندها pH صغير ل7 يعني قريبة لواحد قريبة لتحت 1 و0. إذا بمعنى حمضية المحلول تقل فإن حمضية المحلول تقل أي أن قيمة pH لهذا المحلول ترتفع. 5 نمزج V1 من محلول الماء الأكسجيني تركيزه C1. إذا هنا عندنا الدراسة الكمية، يعني غادي يقولوا لنا نحسبوا كمية المادة. هنا خصني ندور المعطيات ديالي بالتفصيل باش نقدر نتحكم في المعطيات من بعد، باش ملي كون كندير الدراسة منبقاش نقول فيها الحجم ديال هذا ولا الحجم هذا. ندور المعطيات بدقة وعاد ندير الدراسة ديالي. إذا عطاك نمزجو V1 كتساوي 10 مليلتر، إذا عندنا V1 كتساوي 10 مليلتر من محلول الماء الأكسجيني تركيزه C1. إذا C1 هي 0.1 مول لتر موان زائد، إذا هادو منين؟ الماء الأكسجيني. الصيغة ديالو هي H2O2 و V2 كتساوي 10 مليلتر. إذا عندنا 10 مليلتر نرمزو لها V2 كتساوي 10 مليلتر من محلول يدور البوتاسيوم تركيزه C2 كتساوي لنا 0.3 مول لتر موان زائد. إذا هذا من يدور البوتاسيوم، يدور محلول يدور البوتاسيوم. الصيغة ديالو هي K بلس زائد I موان. و
في 3 كتساوي 5 مليلتر، إذا في 3 كتساوي 5 مليلتر من محلول حمض كبريتيك، من محلول حمض كبريتيك جوج اش بلس زائد اس او 4 دو موان، هذا الصيغة ديالو. تركيزو سي 3، إذا سي 3 كتساوي لنا 1 مول لتر موان زا. قالك الآن حدد المتفاعل المحيد والتركيز النهائي لثنائي اليود. إذا تحديد تركيز المتفاعل المحيد، إذا أولا تحديد المتفاعل المحيد وتركيز أيونات والتركيز النهائي لثنائي اليود، يعني إي2. إذا باش نحددو المتفاعل المحيد ننشئو الجدول الوصفي ديالنا. إذا لننشئ الجدول الوصفي للتفاعل. نقلنا الجدول الوصفي للتفاعل الآن، اتفقنا على الهيئة ديالو. عندنا 5 ديال السطوع أفقيين، ها هما 1 2 3 4، ها هي 5. هنا هادي عندنا هنايا معادلة تفاعل، هنا حالة التحول، هنا التقدم إكس دو تي، هنا حالة بدئية، حالة تحول، هنا حالة نهائية. إذا التقدم كيمشي من صفر لعند قيمة إكس لعند قيمة إكس ماكس. هنا كنديرو كميات المادة بالمول. هنا كتكون معادلة التفاعل ديالنا. إذا معادلة التفاعل عندنا هي H2O2 زائد جوج H بلس زائد جوج إي موان كتعطينا جوج H2O زائد إي2. هذا هي الفورمه ديال الجدول الوصفي اللي كتعرف دائما. شنو قلنا؟ كنجيو مع الزائد كنقسمو هاد الخانات اللي بقاو لنا، مع الزائد كنقسم هنا، مع السالب بقيت كنقسم جوج مرات باش كنفصل المتفاعلات عن النواتج، وهنا كنقسم ايضا مع الزائد. هاد العمليه كتكرر. الان كل نوع من الانواع الكيميائيه عنده خانه خاصه به كنكتبو فيها كميه الماده ديالو في حاله معينه بدئيه او خلال تحول او حاله نهائيه. اذا كنبداو الجدول غنكتبو ان اي ديال H2O2، هنا ان اي ديال H بلس، هنا عندنا ان اي ديال اي موان، هنا الماء قلنا في هاد الدراسه المحاليل المائيه ديال الماء بوفره، هنا صفر. إذا هنا كنبدا كمية المادة اللي كتبقى عندي هي داكشي كعندي في الأول كنقسم منو المعامل نضرب في إكس. إذا إن إي ديال H2O2 ناقص شحال؟ 1 في إكس، يعني ناقص إكس. إذا هنا إن إي ديال H بلس ناقص جوج إكس، هنا إن إي ديال إي موان ناقص جوج في إكس. إذا عندنا هنايا إكس لأن المعامل هو 1، كنعاودو نفس السطر غير فوق إكس كنديرو إكس ماكس. إذا إن إي ديال H2O2 ناقص إكس ماكس، إن إي ديال H بلس ناقص جوج إكس ماكس، إن إي ديال إي موان ناقص جوج إكس ماكس، هنا إكس ماكس. ذكرنا المتفاعل المحيد. شنو هو المتفاعل المحيد؟ المتفاعل المحيد هو الذي ينتهي كليا عند نهاية التفاعل، يعني هو اللي كيختفي عند نهاية التفاعل وبالتالي كيوقف التطور بالمجموعة الكيميائية. عطانا مزيان يعني كيختفي كليا، اش كيعني كمية المادة ديالو شحال غتولي كتساوي؟ كمية المادة ديالو في الآخر غتكون هي صفر. لا نمشيو عند كل نوع ونفترضوا بأنه هو المتفاعل المحيد، وفي الآخر نشوفوا شكون اللي غيعطينا أقل قيمة ديال إكس ماكس. إذا كان نبداو بالنوع الأول، إذا كان H2O2 هو المحيد، فإن إذا كمية المادة هادشي ديالو هنايا، كمية المادة في الحالة هي اللي مكتوبة في هاد الخانة هادي غتكون كتساوي صفر. فإن إن إي ديال H2O2 ناقص إكس ماكس كتساوي صفر، كيعني بأن إذا إكس ماكس واحد. إذا دابا اش كندير دابا؟ يلاه كنديرو افتراضات، إذا نحسبو إكس ماكس إذا كان هذا المحيد، نحسبو إلا كان هذا ونحسبو إلا كان هذا، من بعد عاد نقارنوهم. أصل القيمة هي
اكس ماكس. اذا نرمز هذه باكس ماكس واحد. هذا كيبين لنا قيمه التقدم في هذه الحاله هذه غتكون هي ان اي ديال اش 2 او 2. قلت لكم دائما كميه الماده البدئيه كنجيبوها منين؟ من المعطيات. غنمشيو لعند الماء الاكسجيني. ها هو شنو عطاونا المعلومات اللي عطاونا عليه؟ عطاونا التركيز ديالو والحجم. واش كاين علاقه؟ شنو هي العلاقه اللي نقدر بينها؟ نجيب كميه الماده تلاقى من التركيز والحجم. نجيو هنا عند البلاكار ديال العلاقات كميه الماده، نلقاو بين العلاقه اللي فيها التركيز تعطيني كميه الماده تلاقى من التركيز والحجم هي ان كتساوي لنا سي في في. اذا غنجي هنا نلقاو بان اكس ماكس واحد كيساوي لنا التركيز الهدف الاول هو سي واحد في واحد. اذا كتساوي لنا سي واحد هي 0.1 مول لتر موان زاد، في واحد هي 10 في 10 ناقص 3. اذا كتجينا هي 1 في 10 ناقص 3 مول. الان نشوفوا الاحتمال التالي. اذا كان اش بلس هو المحيط، اذا شنو غيكون؟ كميه الماده اللي في الاخر هذه تكون كتساوي صفر، يعني ان اي ديال اش بلس ناقص جوج اكس ماكس في هذه الحاله نسميها اكس ماكس جوج غتساوي لنا صفر. هذا كيعني لنا اكس ماكس جوج كتساوي لنا ان اي ديال اش بلس مقسومه على جوج. اذا نمشيو عند اش بلس فين كاينه هنا. هنا جايب حمض كبريتيك اش بلس. حمض كبريتيك عطينا التركيز ديالو والحجم، اذا سي 3 و في 3. اذا هنا خصك تنتبه الصيغه ديال حمض كبريتيك كتلقى بان هاد اش بلس راه مضروبه في العامل جوج، في المعامل جوج. اذا مادام ان هذا المعامل جوج كيعني بان التركيز ديال كميه الماده التركيز ديال اش بلس التركيز ديال اش بلس راه جوج مرات التركيز المحلول. التركيز ديال اش بلس هادشي قريتوه في السنه الماضيه في الاولى باك في الدرس ديال المحاليل الالكتروليسيه والتركيز. مثلا هنا في هاد الصيغه هذه عندي هنا كا بلس عند المعامل اللي مضروب فيها هي واحد، كاين التركيز كا بلس غيكون كيساوي التركيز المحلول اللي غيساوي سي جوج. اي موان هنا مضروب المعامل هو واحد، اذا التركيز اي موان غيكون كيساوي لنا سي جوج. هنا اس او 4 دو موان المعامل فاش مضروب هنا في الصيغه المحلول الله كاين معامل واحد، اذا التركيز ديال هذا غيكون كيساوي لنا سي 3. ولكن اش بلس التركيز ديالها كيساوي جوج مرات التركيز سي 3. اذا هنا ان اش بلس غتساوي لنا اذا اكس ماكس جوج غتساوي لنا اذا ان اش بلس شنو هي التركيز اش بلس. التركيز اش بلس شحال هو؟ قلنا هو جوج مرات جوج في سي 3 فاش في ديال في 3 على جوج. اذا اش كتساوي لنا سي 3 هي واحد في 3 هي 5، اذا جوج مع جوج غتختزل في 5 مليلتر، يعني 5 10 ناقص 3. كتجينا القيمه هي 5 في 10 ناقص 3 مول. الان الاحتمال الثالث هو اي موان. اذا كان اي موان هو المحيط، اذا في هذه الحاله شنو غيكون؟ كميه الماده ديالو في الخانه تساوي صفر. اذا ان اي ديال اي موان شنو مكتوب في هذه الخانه؟ ان اي ديال اي موان ناقص جوج اكس ماكس. اذا هذا هو القيمه اللي غنحصلوا عليها بالاحتمال الثالث اش كتساوي لنا صفر. هذا كيعني لنا اكس ماكس 3 غتساوي لنا ان ديال اي موان مقسومه على جوج. ان اي ديال اي موان مقسومه على جوج. اذا ان اي ديال اي موان غنمشيو اكس ماكس 3. اذا ان اي ديال اي موان هي التركيز اي موان في الحجم ديالو على جوج. اذا التركيز اي موان هو سي جوج، لان هذا المعامل كتفسر هذا الحل واحد. اذا هي سي جوج في جوج على جوج. اذا سي جوج هي شحال؟ 0.3 في جوج هو 10 ناقص 3 نقسمو على جوج. اذا جينا هي 0.15 في 10 هي 1.5 10 ناقص 3 مول. إذا هذه هي القيمة الثالثة ديال إكس ماكس 3. إذا أصغر قيمة شنو عندنا؟ لقينا 1 في 10 ناقص 3 5 10 ناقص 3 و 1.5 10 ناقص 3. إذا شكون هي إكس ماكس؟ هي أصغر قيمة في هذا. إذا إكس ماكس كتساوي لنا 1 في 10 ناقص 3 مول. دابا حنا كناخدو أصغر قيمة. شكون اللي عطاني هذه القيمة هذه؟ هو H2O2. إذا هو متفاعل محيط، وبالتالي H2O2 هو المتفاعل المحيط. مزيان. السؤال اللي بقى من بعد قالك التركيز النهائي لثنائي اليود. التركيز ديال شي نوع كيميائي شنو هو؟ ها هو. إذا التركيز ديال النوع كيميائي اش كيساوي لنا؟ كمية المادة د هذا النوع على الحجم ديالو. إذا نطبقوا هذه العلاقة هذه. هنا غنخليه في الجدول غير اي 2 وغنمسح هنايا.
غنمسح هنا وغادي نخلي في الجدول غير اي 2 باش نعرفو كمية المادة ديالو في الاخر. غنخلي هذيك غنحتاجوها، غنخلي غير الخانة ديال اي 2 لأن هو اللي غنحتاجوه، خصنا نعرفو كمية المادة ديالو في الاخر. غنطبقو العلاقة بحساب التركيز ديال اي 2 هو هذا، النهائي كنزيدو هنا فينال، يعني التركيز النهائي ديال اي 2. إذا التركيز ديال اي 2 النهائي شنو غيكون؟ إذا التركيز ديال أي نوع هو كمية المادة ديال داك النوع الحجم فاش كيتواجد، إذا هو ان فينال ديال اي 2. إذا كمية المادة ديالو هي ان اي 2 في الحالة النهائية، غناخدو كمية المادة في الحالة النهائية ونقسموها على في توتال الحجم فاش كيتواجد. إذا ان فينال ديال اي 2 كمية المادة النهائية ديال اي 2 غتمشيو لعند الخانة الأخرى تلقاو شنو مكتوب فيها، لأن الجدول الوصفي هو اللي كيعطيني كمية المادة في كل لحظة. إذا غنمشيو للحالة النهائية ونشوفو كمية المادة ديال اي 2 شنو مكتوب في داك الخانة، مكتوبة اكس ماكس. إذا كمية المادة ديال اي 2 في الحالة النهائية كتساوي اكس ماكس. من خلال الجدول الوصفي شنو عندنا؟ عندنا ان فينال ديال اي 2 كتساوي لنا اكس ماكس. إذا اكس ماكس، ومن خلال المعطيات شحال الحجم الكلي للمحلول دابا، شحال كتم. إذا درنا 10 مليلتر من هذا، درنا 10 مليلتر من هذا، ودرنا 5 مليلتر، شحال حجم المحلول الكلي؟ 10 ولا 10 20 و 5 25. هاد الأمور خاصك تضبطها. التركيز ديال شي نوع شنو هو؟ هو كمية المادة ديال داك النوع مقسومة على الحجم فاش كيتواجد. هاد الأمور اللي خاصكم تحكموا فيها، وهذا هو اللي كيخلي الكلام ما كيضبطوش الكمية، ما كيعرفوش شنو هي داك الفعل. إذا فاش تقول التركيز ديال اي 2 قول خصني نعرف كمية المادة ديالها شحال في داك اللحظة اللي طابت، وشحال الحجم فاش كتواجد في داك اللحظة. إذا بما أن هذه كتواجد في الخليط اللي كوناه من هذه، خص الحجم الكلي هو المجموع ديالهم من خلال المعطيات. في توتال شنو هي في 1 زائد في 2 زائد في 3 كتساوي لنا 25 ملي لتر. إذا التركيز النهائي ديال اي 2 في الحالة النهائية شنو هو؟ إذا ان فينال هي اكس ماكس، إذا اكس ماكس على في توتال، إذا كيساوي اكس ماكس شحال حنا حسبناها هي 1 في 10 أس ناقص 3 مول، 1 في 10 أس ناقص 3 مول على الحجم الكلي اللي هو 25 في 10 أس ناقص 3. إذا الحجم الكلي هو 25 مليلتر، يعني 25 في 10 أس ناقص 3. إذا 1 على 25 غتجينا هي 0.04 مول لتر موازن. نشوف على هذيك القيمات ديال هذيك. والأهم اللي خصكم تركزوا عليه هو العلاقات ديال كمية المادة والتركيز، لأن هادو هما المفتاح. لاحظتوا بأن فيما بغيت نخدم كنحتاج شي علاقة من هاد العلاقات هادي.